الله الله الله. بان لهم البحر ضربوها بجريه، ما عندي ما ندير، بغيت نجري وخفت لا نتكروع انا وتليفوني. يا وين تسناو؟ راهم كيجروا وخلاو. صباح الخير بنات، كي دايرين؟ كصبحتوا هانيين؟ كي دايره الصحيحه؟ اليوم استثنائي ان شاء الله، ما كاينه لا وصفه لا طبخه لا حتى حاجه. انتم كتشوفوا البنات كنوجد بندير سندويشات، حيت غادي ندير خريجه ان شاء الله باش نصور لكم، وغادي ان شاء الله غادي نفوجوا شي شويه ونديروا خريجه مع وليداتي ومع صحاباتي ومع اختي، وغادي نعرفكم بالمدينه ديالي وتعرفوني انا من المدينه، ونبقاو غاديين وغنصور لكم كلشي ان شاء الله وغنشارك معكم كلشي. المهم هادو الماكلات اللي وجدت: بطاطا مقليه، بطاط السرديل، الطون بالحق، مطيشه مشلضه، الروز بالمايس، بيضات مسلوقين، وهادو كوميرات غنعمرهم. بقاو معنا البنات ان شاء الله، غادي نديروا فيديو رائع. انا البنات خارجه دابا، هاني غنهبطوا غنشدوا الطوبيس. مدينتي الحبيبه، من هاد التصور غادي تعرفوها، مدينه اسفي. خارجه انا وصحاباتي وغادي ندوركم معايا. قلنا دابا قربت المدرسه نخرجوا وليداتنا، وصحاباتي خرجت اختها، واختي خرجت معايا نفوجوا شويه. المهم البنات ملي تشوفوني هبطت الكاميرا عرفوني راه كاين شي حد حدايا، كتعرفوا ما خصنيش نصور الناس بزاف اللي ما يبينيش نصوروا. بقاو معايا البنات، غنبقى كل مره نصور لكم حاجه. هذا البنات شارع كينيدي، حنا غاديين. واش حاضرين ولا ما حاضرين؟ هكاك. تحيه لليلى اختها، وتحيه لاختي مريم وايمان، تحيه العفاف، تحيه لهدى سفي، فاطمه الزهراء. فين فاطمه الزهراء؟ اخت ليلى قلتها فاطمه الزهراء. تحيه لزينب وهاشتاك لخالتي، هاشتاك لخالتي الله يشافيها، الدعاو ليا معاها، وهاشتاك لحليمه اختي وولدها احمد وشامه وشيماء. هاد اللايف، هاد ماشي هاد اللايف، هاد الفلوق جاني ما عرفت كي داير، سبحان الله العظيم. المهم زوين ان شاء الله غادي تفرحوا. الله نتمنى يعجبكم. احنا البنات غاديين، شدينا الطاكسي حنا حتى شاهم ولاد الشعب، سنينا الطوبيس ما جاش، احنا دابا غاديين في طاكسي.
البنات هذا راس اللفعه، حنا غاديين نهبطوا لابلاج. يلا خشي داك عفاف شدي فيا، هذه بنتي. هادو باقي كاع ما هبطوا للبحر وشحفوا. الله الله الله. هانتوما البنات تمنظروا معايا، حنا البحر ديال اسفي راه سادينو، وكنسمعوا البنات يقولوا بان راس الفعه محلوله، تيمشيو الناس يتبحروا. قلنا نشوفوا على الله، نديو وليداتنا قربات المدرسه تبحروا. شوفوا هذاك راه البحر، عرفتي منظر رائع، الجو زوين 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 وحق الله. يلا يلا شري لي بابا. هلاوة سلاوة. هانتوما البنات حنا ناشطين الحمد لله. هانتوما البنات حنا قربنا راس الفعه، ضربنا طريق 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 تبارك الله، من رياضه ومن نتمشاو. عيتو ولا مازال؟ مرة دابا كاينين الاصلاحات. ايوا المهم اسفي زوين وغزال، خاصو غير الطهليه، خاصو غير الطهليه. مدينه احسن مدينه، مدينتي اللي مشهوره بالسمك، اكبر مرسى في المغرب واول مرسى في المغرب، وبالفوسفات اكبر وزين ديال الفوسفات، ومعروفه بكرم الضيافه ديال ناسها. مرحبا اللي ماشي من اسفي مرحبا به، واللي من اسفي راه بلاد وادي. تبارك الله عليكم كاملين. احنا البنات فيما كنقول لكم انا البنات راه قربنا، وني كنجي نشوف نلقى راسي باقي ما قربتش. طريق كثيره، يعني الطريق اللي بغيتي دوزي منها خاصك لها سبادريه، ما جيتي صنداره عولي غترجعي حفيانه. او كاسكيت وباراسول، حنا الباراسول راه حالينه من دروك. هانتوما شوفوا المنظر. البحر ديال اسفي راه نقي بزاف، نقي بزاف وزوين، والرمله ديالو احسن رمله ديال البحر في المغرب هي رمله اسفي، مدينه اسفي الحبيبه. حبيبه لماذا تكركرون؟ عندي راه عرفتي شنو، الطريق طويله ولكن مزيان، تسارينا زوينه زوينه. ان شاء الله الا كتاب السمانه الجايه نقدر نديكم بحر اخر تا هو زوين هنا في اسفي. الله الله الله. بان لهم البحر ضربوها بجريه، ما عندي ما ندير، بغيت نجري وخفت لها متكروه انا وتليفوني. يا وين تسناو؟ راهم كيجروا وخلاوني، زعما انا اللي جايباهم، واخا عليكم بلاتي بلاتي. هانتوما شوفوا. هادو جاو خلاوني، بغيت نجري وما قدرتش. نتمنى هذا الفيديو كان عجبكم، وباقي ان شاء الله غادي نصور لكم، لان هاد البلاصه راس الفعه راه رائعه جميله جميله. من هنا كنقول الناس ديال اسفي اولا الناس اللي برانيين جاو لاسفي يجيو يزوروها، غزاله. هانتوما شوفوا البنات، بلاتي نمسح الكاميرا ما عرفتش كتصور مزيان ولا. رائع راس الفعه، غزاله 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 غزاله، منظر رائع. هنا كاين الدروج باش تهبطوا، غزال رائع. ها حنا وصلنا البنات، شوفوا هذه راس الفعه عندنا هنا في اسفي. المهم هذا هو المكان الوحيد اللي بقى عندنا حنا في اسفي. حنا ملي سدوا البحر راه هو لابلاج ديالنا سدوه، دابا حنا هنا كنجيو كنعوموا. رائع زوين، عرفتي هادي وغزال، زوين زوين بزاف. رائع رائع البنات. هانتوما البنات غزال تبارك الله. احنا البنات كنتغداو،
الا كنتو تا نتوما كتغداو بصحة غداكم. البحر والجوع يا سلام. سبحان الله العظيم. يلا